اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكان وتحليل قمه البريمير ليج الاكبر ما بين مانشستر يونايتد وليفربول واللي انتهت بتعادل ايجابي 1-1. هنشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاعي والهجومي وافكار كلا المدربين، وهنتعرف على نقاط الضعف الموجوده عند الفريقين وايه اسباب التغيرات اللي حصلت في الشوط الثاني ورجحت كفه ليفربول اكتر هجوميا. يلا بينا علشان نشوف كل تفاصيل. ولما نبدأ بتشكيل المباراة، مانشستر لعب ب 3-4-1-2 وليفربول لعب بال 4-3-3. مانشستر يونايتد من غير الكرة كان بيضغط ضغط عالي، ولكن غالبا لما الكرة تكون في الجهة اليسرى عند روبرتسون بيتم الضغط على روبرتسون من وان بيساكا اللي بيتقدم لتلت الملعب الاول الموجود عند ليفربول مع رقابة خيارات التمرير كل لاعب مع لاعب. هنا حالة تانية وهنا حالة ثالثة وهنا حالة رابعة بتوضح نفس الفكرة. ايضا مانشستر طبق نفس الضغط على الجهة اليمنى لليفربول زي ما احنا شايفين. اشلي يونج بيتقدم اعلى الملعب للضغط على ارنولد، وهنا كل لاعب من مانشستر مع لاعب من ليفربول، وهنا حالة تانية بتوضح نفس الضغط من اشلي يونج على ارنولد. وبمرور الوقت مانشستر تراجع على الخلف ولكن بالقرب من وسط الملعب علشان يضيق المساحات على لاعبي ليفربول. وهنا زي ما احنا شايفين ثلاثي وسط ليفربول عليهم 4 من مانشستر في وسط الملعب. اشلي يونج بينتظر ارنولد، وهنا ماكتوميني بيراقب فيرمينيو بين الخطوط. وهنا حالة تانية بتوضح عزل لاعبي الوسط عن قلوب دفاع ليفربول. وهنا ايضا حالة ثالثة بتوضح رقابة ماجواير لفيرمينيو، وبالتالي هنا هندرسون هيلعب بعرض الملعب زي ما احنا شايفين. وهنا حالة كمان في الشوط الثاني والضغط العالي المميز من مانشستر على دفاع ليفربول، وبالتالي فان دايك مضطر على لعب الكرات الطولية. وهنا حالة ثانية بتوضح نفس الفكرة. وهنا حالة ثالثة ايضا من الشوط الثاني ونجاح مانشستر يونايتد في عزل لاعبي وسط ليفربول عن حامل الكرة وخطوط الدفاع. الشوط الاول خلف الكرة مانشستر كان بيدافع ب 3-4-3 او عودة اشلي يونج وبيساكا مع قلوب الدفاع، ويبقى الفريق ب 5-2-3. اما في الشوط الثاني فالفريق اتحول للشكل 5-4-1. مانشستر يونايتد كان جيد جدا من دون الكرة معظم فترات اللقاء ضد ليفربول، ولكن كان عنده نقطة ضعف واضحة بتتمثل في المدافع ليندلوف اللي بيسيء التعامل مع الكرات الطوليه المستقبله من الخصم. هنا عرضيه من هندرسون كره ساقطه عند فيرمينيو، ولكن فيرمينيو هنا فاز بالكره وقدر يلعبها براسه على الحارس دخيا. وهنا لعبه ثانيه والتمريره الطوليه من عند ارنولد اللي بتسقط هنا ما بين حوار ثنائي ما بين ليندلوف وساديو ماني، ولكن من حسن حظ ليندلوف ان الكره جت في دراع ساديو ماني ولم تحتسب هدف. وهنا لقطه ثالثه بتوضح كره طوليه وحوار ثنائي، ولكن الكره بتعدي بسهوله من ليندلوف علشان تروح عند ساديو ماني وكان يقدر يسجل منها هدف مميز. ولما نروح لمانشستر يونايتد اثناء امتلاك الكره فالفريق كان بيعاني من غياب الربط بين الخطوط خصوصا ما بين الوسط والهجوم. مفيش لاعب ذكي يطلب الكره بين الخطوط ويواجه الخصم. وهنا حالة بتوضح الفكرة الهجومية اللي كان بيشتغل عليها مانشستر في اللقاء وخصوصا في الشوط الاول، انه بيساكا لما يتقدم الكرة جيمس او بيريرا واحد منهم بياخد تركيز فان دايك وبيتحرك في المساحة الموجودة خلف روبرتسون، وبالتالي بتتسع المساحة ما بين فان دايك وماتيب كان بيتحرك فيها لاعب وهو ماتياس بيريرا. وهنا لقطة تانية بتوضح راشفورد بيهرب خلف روبرتسون بيخطف انظار وتركيز فان دايك، وبالتالي بيساكا بيمرر في المساحه اللي بتتسع ما بين ماتيب وما بين فان دايك عند بيريرا. وهنا حاله بتوضح الفكره الهجوميه وهو التحول الهجومي. الفريق اثناء التحول الهجومي كان بيشهد لا مركزيه كبيره جدا ما بين الثلاثي الامامي وهم بيريرا وجيمس وراشفورد. راشفورد مره في اليمين ومره في الشمال وخلفهم ماتياس بيريرا، وسرعه تحولات هجوميه، ودايما كانوا بينطلقوا راشفورد وجيمس في المساحات اللي بتتوفر خلف ارنولد وخلف روبرتسون. وهنا حاله ثانيه بتوضح اللامركزيه اللي بين الثلاثي الهجومي، مره جيمس في اليمين راشفورد في الشمال وخلفهم بيريرا والتحولات الهجوميه. وهنا حاله ثالثه بتوضح عكس التمركز، بيريرا المره دي في اليمين وجيمس في الشمال وراشفورد هو المهاجم. ولما نروح لاشكال ليفربول من غير الكوره كانوا بيدافعوا ازاي، الليفر كان بيقف بالقرب من وسط الملعب ويضغط ضغط عالي على حامل الكره بالشكل 4-2-3-1. وهنا زي ما احنا شايفين او الضغط العالي
على التلت الاول من دفاع مانشستر لاجبارهم على تمرير الكرات الطوليه، وبالتالي مانشستر كان بيعاني في بناء وصنع الهجمات على فترات طويله من اللقاء. وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس الضغط المميز من الليفر، 5 على الثنائي مكتومني وفريد في وسط الملعب، وبالتالي هنا ماجواير مضطر على لعب كره طوليه عند اشلي يونغ. ولان ليفربول كان مسيطر على الكره معظم فترات اللقاء، فكانت الوضعيه الدفاعيه لليفربول في ملعبه كانت قليله جدا، ولكن كانوا بيدافعوا بالشكل 4-1-4-1. ليفربول هجوميا كان محدود جدا، وده لعده اسباب. السبب الاول انه مانشستر دافع كويس جدا واغلق خيارات التمرير خصوصا الموجوده في العمق، وعزل فيرمينيو عن لاعبي الوسط، عزل فابينو عن قلوب الدفاع، بالاضافه لغياب محمد صلاح. ولكن فيرمينيو وساديو ماني كانوا سبب مميز جدا وخطر جدا على لاعبي مانشستر يونايتد، وخصوصا في الشوط الاول، لانهم كانوا دايما بينزلوا ويهربوا في المساحات الشاغره بين الخطوط الدفاعيه لمانشستر. وهنا لقطه بتوضح ذكاء فيرمينيو في قراءه اللعبه، اللي بينزل وسط الملعب علشان يستلم كره فابينو بعد ضغط فريد وظهور المساحه ما بين الوسط والدفاع، وهنا اكتمال اللعبه. وهنا حاله بتوضح فيرمينيو كان يقدر يسجل هدف مبكر، هدف يدي افضليه كبيره جدا لليفربول، ولكن فيرمينيو ما قدرش يستغل الهجمه بشكل كويس. كان ممكن يسدد بقوه كبيره في الزاويه البعيده او يمرر الكره عند اوريجي، ولكن فيرمينيو لعبها من لمسه واحده وكانت ضعيفه في ايد دخيا. وهنا حاله مكرره لهروب ساديو ماني وفيرمينيو في المساحات اللي بتظهر بين خطوط مانشستر يونايتد الدفاعيه. الشوط الثاني وبالتحديد من بدايه الدقيقه 60 مانشستر يونايتد كان بيدافع بال5-3-2، فاصبحت في مساحات بتظهر على جانبي وسط الملعب. المساحات دي قرر انه يستغلها يورجن كلوب. يعمل ايه؟ يخرج اوريجي وينزل تشامبرلين ويقدم هندرسون بين انصاف المساحات، وكمان يقدم ارنولد وروبرتسون على اقصى الخطوط، وبالتالي يدافع ب4 داخل عمق الملعب وانصاف المساحات، في حين اطرافه على اقصى الملعب مع تقدم فان دايك وماتيب لوسط الملعب بالكره لمساعده زملائهم اثناء الاستحواذ. وهنا صوره بتوضح الفكره بصوره اكبر، هندرسون في انصاف المساحات اللي بتظهر ما بين روخو واشلي يونغ، وتشامبرلين في انصاف المساحات اللي بتظهر امام بيساكا، في حين روبرتسون على اقصى الخط في الجهه اليسرى، ارنولد على اقصى الخط في الجهه اليمنى، وفيرمينيو خلف ساديو ماني. وبالتالي فليفربول هجوميا قدر يستغل المساحات وقدر يوفرها كمان على اقصى الخطوط، وبيتقدم ماتيب لمساعده زملائه اثناء الاستحواذ. وهنا حاله مكرره بتوضح نفس الفكره، ارنولد في اقصى الجهه اليمنى، روبرتسون في اقصى الجهه اليسرى، فابينو وماتيب بيتقدموا لصناعه اللعب، فيرمينيو خلف ساديو ماني، وهنا هندرسون في الجهه اليمنى انصاف المساحات، وتشامبرلين في الجهه اليسرى امام بيساكا. وهنا بعد نزول لالانا اصبح في لاعب يتمركز بين الخطوط مع فيرمينيو علشان يطلب الكره من فابينو، وبالتالي فليفربول بدا يوصل اكتر لانه عنده اكتر من لاعب يطلب الكره، مش بس فيرمينيو لا كمان لالانا، وكمان لما نزل نبي كايتا الفريق اتحسن اكتر. وهنا صوره كمان بتوضح لما فيرمينيو يبقى بعيد ومنعزل عن زملائه، في لاعب موجود في الوسط بيطلب الكره وهو ادم لالانا. ولما نروح لاهداف اللقاء، فهدف مانشستر يونايتد اتى بعد هجمه مرتده كان بيشتغل عليها فريق سولشاير معظم فترات اللقاء، واللي هي استغلال اخطاء لاعبي ليفربول وافتكاك الكره واستغلال المساحات اللي بتظهر خلف ارنولد خصوصا وروبرتسون اللي بيتقدموا بصوره كبيره جدا في ملعب مانشستر. هنا جيمس بينطلق في المساحه الخاليه اللي تركها روبرتسون، وبالتالي طلب الكره من مكتومني علشان ينطلق على اقصى الخط في الجهه اليمنى ويلعب عرضيه عند راشفورد اللي بيتفوق في الحوار الثنائي على ماتيب، لانه هنا ماتيب نظر للكره فقط، ركز للداخل ولم يعطي اهتمام كبير لراشفورد اللي بيعرف في المساحه ويسجل الهدف الاول. وهدف ليفربول ايضا اتى بعد افكار يورجن كلوب في الشوط الثاني. نزول نبي كايتا اعطى للفريق افضليه مع لالانا في وسط الملعب انه يستحوذ على الكره بفعاليه اكبر وانه يقدر يوصل. هنا كايتا بكل ذكاء استهلك وقت كبير على الكره لحين تتفرغ المساحه سواء على الجهه اليمنى امام ارنولد او روبرتسون في الجهه اليسرى. هنا لا ماتياس بريرا بينظر للداخل وبالتالي بتتفرغ المساحه على الجهه اليسرى. بعدها هنا كايتا هيغير اتجاه اللعب علشان هنا هيمرر في الجهه الافضل عند روبرتسون بدل من التمرير عند ارنولد، هيمرر عند روبرتسون. روبرتسون هنا
واثناء عمل العرضيه هيكون متواجد لالانا داخل الصندوق زي ما كان بيحصل مع هندرسون في الشوط الاول وقبل خروجه من اللقاء. هنا زي ما احنا شايفين لالانا مع ماني وفيرمينيو وبيقدر يسجل لالانا هدف التعادل. في الحقيقه يورجن كلوب وسولشاير قدموا مباراه ممتازه جدا. سولشاير من دون الكره قدر يسيطر على مفاتيح لعب ليفربول، ويورجن كلوب في الشوط الثاني واخر نصف ساعه عمل تغييراته وقدر يقلب المباراه لصالحه في الدقائق الاخيره. في النهايه ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو تحليل عجبكم، سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم التحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد من قناه تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.